اهلا بيكم في حلقه جديده من عبد العظيم حول العالم. لو انت واحد من البشريه اللي عايشين على الكوكب ده و نفسك تعمل حاجات كتير قبل ما تموت و وقضيت يعني نص عمرك في حاجات كتير، فما تضيعش نص عمرك التاني. ويلا بينا في حلقه جديده في جنوب افريقيا، وكأنك في حلقه من حلقات ناشونال جيوغرافيك. طبعا سفارة جنوب أفريقيا موجودة في القاهرة في حي المعادي، و هي تكاد تكون الدولة الوحيدة اللي بتدي تأشيرة ببلاش. بس طبعا قبل ما تروح لازم تكون مجهز أوراقك بشكل كويس، داخل على الموقع بتاع السفارة، عارف الأوراق المطلوبة. بتاخد تقريبا حوالي 5 أيام عمل لاستخراج التأشيرة. طبعا في رحلات مباشرة على خطوط مصر للطيران مباشرة لجوهانسبرج أو كيب تاون. الرحلة لجوهانسبرج تقريبا بتكون حوالي 8 ساعات و10 دقايق، وهي طبعا فيها حاجة يعني معظم الناس اللي بيسافروا رحلات طويلة في الشرق أو الغرب بيحصل فيه فرق توقيت طبعا نتيجة الاتجاه شرقا أو الاتجاه غربا. إنما وانت في اتجاهك لجنوب أفريقيا انت بتتجه في نفس خط الطول بتاعنا، فانت في نفس التوقيت. وبعض المشاكل ممكن تحصل اثناء رحله الطيران يعني بتكون ابسط بكتير في رحله جنوب افريقيا. طبعا سعر التذكره بالنسبه لجنوب افريقيا في رحلات لجوهانسبرج او رحلات لكيب تاون. بالنسبه لجوهانسبرج طبعا الافريج بتاعها تقريبا حوالي 6200 جنيه، بالنسبه لكيب تاون بيكون حوالي 8500 جنيه. طبعا بالنسبه لتوقيت السفر زي ما في كل مره بنتكلم ان هو احد الحاجات المهمه اللي لازم تكون مدروسه، ولازم نكون فاهمين ان طبعا جنوب افريقيا هي في اقصى جنوب قاره افريقيا. وده معناه ايه؟ معناه ان هم التوقيتات الفصول في عكس توقيتاتنا بالنسبه للفصول. يعني الصيف عندنا شتاء عندهم، والشتاء عندنا صيف عندهم، وده طبعا يخلينا نكون دارسين الموضوع من ناحيه اللبس اللي هناخده معانا، ومن ناحيه وقت السفر نفسه، ومن ناحيه طبعا ملائمه المواسم ده بالنسبه لحاجات مثلا زي مواسم هجره الحيوانات في وقت معين. يعني لازم يكون في شيء من المعلومات وشيء من الدراسه المتأنية للزياره هناك. طبعا من افضل الاوقات للسفر هناك اللي بتكون اكتر يعني الاغلى اسعارا والاكثر ازدحاما هي من ديسمبر لشهر يناير. طبعا الشتاء عندهم هو في الشهور 6 7 8 ولغايه شهر 9 كمان، وبعد كده الصيف بيكون في التوقيتات اللي هي من شهر يناير لغايه شهر مايو تقريبا يعني. طبعا بالنسبه للاوتيلات في جنوب افريقيا اعتقد هتتوافق يعني كتير مع خيالنا بالنسبه لشكل الاوتيلات. الاوتيلات يعني بالنسبه اللي في قلب المدينه سواء في جوهانسبرج او كيب تاون هي اوتيلات يعني تقليديه بمستويات مختلفه. انما لما بتطلع في الاماكن المساحات المفتوحه فالاوتيلات متاثره كتير طبعا بشكل الطبيعه، من ناحيه الشكل المعماري او من ناحيه طريقه المعيشه فيها او من ناحيه الاكل حتى اللي بيتقدم فيها. فطبعا في مستويات ضخمه جدا من الاوتيلات اللي موجوده، وده هيبقى يعني ليه علاقة بخطتك في السفر لجنوب أفريقيا. هل هتكون أكتر في المدينة؟ هل أنت ناوي أن أنت تقوم برحلات سفاري بره؟ فده بناء عليه هيتحدد شكل الأوتيل وسعره بناء على المدة والأماكن اللي أنت هتزورها. طبعا بالنسبة للأكل في جنوب أفريقيا، جنوب أفريقيا بتتصنف من الدول المتقدمة في أفريقيا من ناحية اللايف ستايل ومن ناحية الخدمات ومن ناحية حتى حياة الأجانب اللي موجودة هناك. طبعا مأثرة بشكل كبير على الحياة هناك، وده طبعا بينعكس على موضوع الأكل.
ان هتلاقي كل الاكل اللي ممكن تتخيله، المطاعم الغربيه، المطاعم الافريقيه الاصيله، الاكلات الاصليه المستوحاه من تراث البلد، طبعا كل ده هتلاقيه، وهتلاقيه بمستويات كتيره. والمطاعم الحقيقه فيها فرايتيز ضخم، وسواء مطاعم للاكل او الكافيهات او حتى اماكن السهر بالليل. ده طبعا جنوب افريقيا مش هتحس ان انت شويه في دوله افريقيه، وده نتيجه تواجد الاجانب فيها طبعا من تاريخ طويل. فالاكل هيكون فيه تنوع ضخم، وهي ما بتعتبرش برضو من البلاد الغاليه بالنسبه لموضوع الاكل. طبعا جنوب افريقيا فيها كلام عظيم جدا الحقيقه، فيها كلام مختلف، فيها احداث كتيره. جنوب افريقيا من اكتر الدول الافريقيه اللي ذهنها كان يعني حاضر، يعني من اكتر الدول الافريقيه اللي كان يعني فيها احداث كانت حاضره دايما في العالم كله، وده نتيجه طبعا لوجود المناضل الكبير نيلسون مانديلا وتاريخه الحافل بالكفاح، و يعني دوره في الدوله هناك، ودوره في الوضع الحالي اللي هي موجوده فيه. ده خلى طبعا جنوب افريقيا من الدول اللي ليها يعني اخبارها كانت دايما في نشرات الاخبار العالميه. خلينا نتكلم على جوهانسبرج. هي المدينة الأقرب جغرافيا للشمال، في شمال جنوب أفريقيا. وطبعا هي مدينة تبدو في طبيعة أن هي مدينة أوروبية، من ناحية المباني، من ناحية الطرق، من ناحية يعني الشكل الخارجي، حتى العربيات، حتى طبعا يعني قيادة السيارات هناك طبعا يعني من الحاجات الممتعة جدا هناك. في أماكن كتيرة جدا تستحق الزيارة في جوهانسبرج. الأماكن دي في منها أماكن تاريخية، في منها أماكن ترفيهية، في منها طبعا الأماكن اللي ليها علاقة بالطبيعة وليها علاقة بال يعني الحيوانات الشهيرة في أفريقيا، اللي هي طبعا لازم يكون ليك نصيب من التصوير، وليك نصيب من ان انت تشوف الكلام ده. فطبعا من الحاجات المهمة في جنوب أفريقيا هي جوهانسبرج زو، ودي أشبه بناشونال بارك، ولكن طبعا يعني أقرب لحديقة الحيوان المقفولة مش المفتوحة، يعني بتتحرك فيها بشكل عادي، والحيوانات موجودة في أماكن آمنة بعيدة عن أي حد، فهي كمان هي آمنة حتى بالنسبة للأطفال يعني. طبعا دي من أكبر حدائق الحيوان اللي موجودة في أفريقيا، وهي فيها تنوع كبير طبعا من كل الحيوانات الموجودة في جنوب أفريقيا. من الأماكن المهمة اللي محتاج أن أنت تزورها طبعا هي متحف الزعيم نيلسون مانديلا، وده طبعا بيحكي فيه تاريخ الكفاح اللي هو كان جزء كبير منه، الفترة اللي كان طبعا قضاها في السجن، والأحداث الكتيرة العظيمة اللي هي جزء أصيل من ذاكرة وتاريخ جنوب أفريقيا، اللي طبعا اللي هيروح لازم يشوف الكلام ده. وهتلاقي طبعا ناس من كل الجنسيات حاضرين، أعمال فنية موجودة بتعبر عن مراحل زمنية مختلفة. طبعا من الحاجات المهمة طبعا في جوهانسبرج برضو منزل الزعيم نيلسون مانديلا، وده طبعا فيه حواليه أسواق كتيرة، الناس موجودة بتبيع الهدايا التذكارية الأفريقية والمميزة لجنوب أفريقيا، سواء اكسسوارات، سواء ملابس، أو حاجات تانية كتير. منزل زعيم نيلسون مانديلا في منطقة ممكن معظم مشجعي كرة القدم يعرفوها، وهي منطقة سويتو دي اللي فيها أشهر استاد موجود في جنوب أفريقيا، اللي معظم الفرق المصرية طبعا بتلعب فيه هناك، واللي سافر هناك حضر ماتش من المطوشة اللي كان بيلعبها أحد الفرق المصرية أو المنتخب، طبعا ممكن يكون سمع الاسم ده وشافه. الأسواق طبعا هناك كتيرة، في تنوع كبير. في نقطة طبعا هنتكلم عليها بعد كده، بس حابب ان انا اتكلم عليها في الاول وهنتكلم عليها تاني، وهي نقطة غاية في الأهمية بالنسبة لجنوب أفريقيا. ما بتعتبرش جنوب أفريقيا من النقط الأكثر أمانا في العالم.
فيها شيء من المشاكل في الجزئيه دي، فده معناه ان لازم الواحد يكون يعني قاري كويس عن القصه دي، وعارف ازاي يقدر يبقى بيحمي تحركاته بشكل كويس هناك. لو هو جزء من جروب، المفروض ان هو ما يسيبش الجروب بتاعه علشان ما يحصلش اي موقف ممكن يكون موقف سيء زياده. فده الناس طبعا بتسافر وبتروح وتيجي بصوره في حاله اتباع للارشادات بشكل كويس يعني. طبعا من الحاجات المهمه اللي موجوده في جوهانسبرج اللي هي هتساعدك كتير على استكشاف المدينه بشكل امن وبشكل لطيف، ان في جوهانسبرج باص اللي هو زي ما احنا يعني عارفين ان هو في مدن تانية كتير، في امستردام وفي لندن. باص ده اتوبيس سياحي بياخدك في رحله داخل المدينه بشكل كامل، مع وجود طبعا ترجمه باكتر من لغه، وان كانوا هم طبعا بيتكلموا اللغه الانجليزيه الرئيسيه هناك. فده بيخليك تتعرف على اكتر من نقطه في المدينه، ودي اعتقد هتحتاج منك يوم كامل، انما مش هتحتاج اكتر من كده، وتقدر تاخد معلومات بشكل كافي على مدينه جوهانسبرج. اتكلمنا على جوهانسبرج، هنتكلم على كيب تاون. كيب تاون مدينه سهل ان انت توصل لها، انما صعب جدا ان انت تمشي منها، لان فيها يعني عناصر متعه غير طبيعيه. كيب تاون طبعا هي مدينه ساحليه على المحيط مباشره، فيها يعني فيها ناشونال باركس يعني نادره الوجود، وطبعا في يعني في فيلم مصري اتصور هناك بشكل جميل وفي اذهاننا جميعا. طبعا كان في مناظر كتير للحياه البريه وللحيوانات ولشكل الطبيعه موجوده هناك. ده شكل حقيقي، ودي صوره حقيقيه للي هتشوفه هناك. الجبال ممتعه جدا. فكره ان انت تتمشى في المدينه، او ان انت تبقى موجود في احد الناشونال باركس دي، تقضي يوم او يومين او 3 طبعا من خلال يعني جهات متخصصه في الموضوع ده، علشان طبعا ليها اجراءات كتير وليها ترتيبات كتيره وليها تدريبات كتير. كل الكلام ده طبعا لازم يكون موجود هناك. هي تجربه السفر لجنوب افريقيا ممتعه بصفه عامه، انما الحقيقه محتاجه يعني تحضير مهم للسفريه، مش سفريه عاديه، لا ده هي ليها طقوس وليها يعني تجهيزات مهمه يعني. طبعا جنوب كيب تاون يعني خدت عاصمه الفن في العالم سنه 2014. ده معناه ان الفنون هناك هي جزء اصيل من حياه سكان جنوب افريقيا. كيب تاون فيها نسبه اجانب كتيره جدا طبعا، سواء من اللي ليهم الجنسيه الجنوب افريقيه او من الاجانب اللي من دول اخرى ومقيمين لاسباب مختلفه هناك الحقيقه. فهي مجتمع يعني مجتمع بالنسبه لقاره افريقيا هي مجتمع نادر الحقيقه، من تكوينه، من طبيعته، من طبيعه الحياه موجوده فيها. فيعني فيها متعه الحياه غير طبيعيه، من سواء حياه النهار في الاكتيفيتيز اللي بتحصل في النهار والفسح، او بالليل من حياه المطاعم والخروج والسهر وكده. فهي طبعا هي تجربه مش هتتنسي من حياتك لو انت رتبت الموضوع صح و قريت كويس عن المجتمع هناك قبل ما تسافر يعني. طبعا الرحلات اللي بتتنظم في يعني جنوب افريقيا رحلات مستويات كتيره جدا، وفي نفس الوقت مستويات من ناحيه المستويات الفنيه للرحله ومحتواها ومدتها والاماكن اللي هتزورها والمعدات اللي هتستخدمها. وفي بعض المناطق طبعا بيحصل ان في طيارات بتنقلك من منطقه للتانيه اثناء الرحله، اللي هي بيصعب او خطر ان يمشي فيها العربيات. فده بنتكلم على يعني رينج كبير جدا من الاسعار. بيبتدي في الرحلات البسيطة مثلا من $25 وممكن يوصل ل $2000 على حسب طبيعة الرحلة وعلى حسب مدتها زي ما اتكلمنا، وعلى حسب المعدات وعلى حسب الطقم اللي بيكون مرافق للرحلة عشان يعني يقدم لهم الخدمات أثناء مدة الرحلة. فطبعا موضوع الرحلات ليها برامج كتيرة جدا، وتقدر تعمل سيرش على النوع اللي انت بتحبه
وفقا كمان لامكانياتك الماديه او لخططك في يعني جدول زيارتك لجنوب افريقيا. طبعا بما اننا بنتكلم على دولة جنوب افريقيا الغير عادية، فاكيد المهرجانات والاحتفالات اللي موجودة فيها هي برضو احتفالات غير عادية. الكرنفالات اللي بتحصل هناك والمهرجانات والمعارض الفنية، انا عن نفسي طبعا كان احد اسباب زيارتي اللي قمت بيها لجنوب افريقيا كانت هي لحضور معرض فني كان جاي له مصممين من يعني مستوى العالم، كانوا متجمعين في ايفنت، وطبعا كان ليا فرصة التواجد فيه. ففكرة المعارض والاحتفالات الفنية في كل الاتجاهات، في كل الصناعات، في الفاشون، في المزيكا، في الديزاين، في يعني بتعتبر من الوجهات المهمة لمعظم الناس على مستوى العالم جنوب افريقيا، ففيها يعني ثراء كبير في الصناعة دي، وهي صناعة الأحداث الفنية الكتيرة هناك طبعا طبعا عشان يعني تقضي مدة 10 أيام في جنوب أفريقيا، وأنا شايفهم طبعا مدة ممكن تكون يعني كويسة لو يعني كان في ترتيب سليم ليها. أعتقد إن من 1000 ل 2000 دولار ممكن يكونوا يعني كافيين بالنسبة لك في إن أنت تغطي رحلتك بشكل كويس، مع مجموعة من البرامج المتوسطة لرحلات السفاري، مش البرامج الكبيرة، لأن البرامج دي طبعا ممكن تكون تكلفتها عالية. طبعا العملة الرسمية في جنوب أفريقيا هي الراند، وده بيكون حوالي بيعادل 80 قرش مصري، يعني ما أقل من الجنيه. جنوب أفريقيا زيها زي دول أفريقية كتير فيها لغات أصلية لأهلها الأصليين، وهي اللغات الأفريقية، ودي طبعا بتبقى مختلفة من منطقة لأخرى لأن في تنوع كبير في اللغات الأفريقية. بس ما تقلقش إن اللغة الإنجليزية هي واحدة من اللغات الرسمية اللي موجودة هناك، وتقدر تتعامل مع الشعب هناك بلغة إنجليزية يعني بسهولة جدا يعني. طبعا استخدام الاي تي ام او الفيزا هناك ده يعني تقدر تستخدمهم بسهوله، انما طبعا في احتياطات بقى مهمه جدا لازم نتكلم عليها بالنسبه لموضوع البنك الاول، وبعد كده هنرجع نتكلم عن نقطه ثانيه بتاعه الاتصالات. بالنسبه للبنك فانت لازم تبلغ البنك بتاعك بمده اقامتك اللي هتقضيها في جنوب افريقيا، علشان ما يحصلش سرقه لكارت الاي تي ام بتاعك، وفي حاله وجود اي حركات غريبه على الحساب بتاعك طبعا لازم هم يكون عندهم علم بالكلام ده، ان استخدام الكارت يقف فورا، لان ده من الاحتمالات اللي ممكن تحصل هناك. طبعا بالنسبه للتكلفه اليوميه لوجودك في جنوب افريقيا، شامله الاكل وشامله الاوتيل وشامله يعني الانشطه الاعتياديه اللي في اليوم العادي، هي بتتراوح من 650 راند ل 2000 راند. جنوب افريقيا بيسموها ارض الماس، وطبعا علشان كده ده كان احد اسباب يعني تدافع المستعمرين على طول الزمان على جنوب افريقيا، وطبعا المشاكل اللي قابلتهم نتيجه الخيرات الكتيره اللي موجوده في البلد دي، وهي فعلا من البلاد الاستثنائيه اللي موجوده في قاره افريقيا. من الحاجات المتعارف عليها هناك هو موضوع التبس او البقشيش، ان انت في اي حد بيقدم لك يعني خدمات سواء في المطعم او في اي حاجه انت بتقوم بيها، طبعا ده من الحاجات المعتاده، وبتبقى في حدود من 10 ل 15 راند. طبعا في يعني نقطه من النقط المهمه هناك بالنسبه للاتصالات. جنوب افريقيا بتعتبر من اغلى الدول اللي بيتحاسب عليها الرومينج يعني بشكل غالي. اعتقد الدقيقه في حاله الاتصال بيكون حوالي 35 جنيه افريج من شركه للتانيه طبعا، انما هي من اغلى دول العالم في موضوع الرومينج. فده معناه ايه؟ معناه ان انت يفضل ان انت تستخدم شريحه من البلد اول ما توصل، وان انت ما تستخدمش شريحتك وتحافظ عليها بشكل كويس جدا، لان ممكن يحصل طبعا اي نوع من الاستيلاء عليها او حاجه كده، وساعتها هيكون في يعني خسائر فادحه في الموضوع ده. بالاضافه ان انت طبعا لازم تكون مبلغ شركه الاتصالات اللي انت تابع ليها بمده رحلتك و يعني تفاصيل عن الرحله، علشان يبقى في تغطيه او علم بالموضوع دوت.
طبعا ما ينفعش تسافر لجنوب افريقيا ويعني توصل للنقطة المهمة دي من قارة افريقيا وما ترجعش بهدايا ثمينة. الهدايا الثمينة دي هي يعني منتجات كتيرة مصنوعة، سواء في اللبس، سواء في الاكسسوارات، سواء في الجلود، سواء في الحاجات اللي واخدة اشكال ليها طابع والوان افريقية اصيلة من جنوب افريقيا. ده طبعا سواء للاطفال سواء للكبار سواء لاستخداماتك انت الشخصية. جنوب افريقيا من الاماكن الرائعة جدا اللي ممكن يعني تحصل منها على هدايا يعني عالية القيمة حتى لو سعرها بسيط. يعني أتمنى تكون الحلقة عجبتكم عن جنوب أفريقيا، ونتقابل في حلقة جديدة من أبدو العظيم حول العالم.